مقتل شاب من شباب المغرب في الديار الإسبانية على يد إسباني خيطانوس، والسبب وقع بيناتهم شجار بسيط. فالإسباني ما اقتنعش بداك الشيء، ما تقبلوش وراقب المغربي، فعندما كان يخرج من محل تجاري قام بمهاجمته بسكين فطعنه طعنة أسقطته أرضا، ثم أخرج المسدس ديالو وأطلق النار عليه وقام بالهرب، ولحد الآن ما زالوا هارب. وخرجوا الناس في مظاهرات كبيرة وغاضبة لتحقيق العدالة لأخونا المرحوم المغربي. أخونا المغربي يعاودوا عليه الناس كان أطيب خلق الله، كان ناس ملاح، الله يرحمه ويوسع عليه. فوقع بيناتهم شجار اللي كان الثمن ديالو الحياة ديالو، ونطلبوا الله ياخذ فيهم الحق اللي حرقوا القلب نتاع مو والكبده نتاع مو في هاد العواشر هادي. المغربي من مواليد مدينة الناظور، مهاجر غير شرعي في الديار الإسبانية، كان قام بطلب تسوية الأوضاع ديالو، كان يستنى الجواب، قدر الله ما شاء فعل. الله يرحمه ويوسع عليه ويصبر الأهل ديالو، والله يرحم جميع موتى المسلمين.